السلام عليكم، كيف الاحوال؟ كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. اليوم غادي نشارك معكم نهارنا هكا اللي دوزناه ديال الحنة ديال 7 شهور ديال بنت اختي، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم هكا لقطات اللي درنا يعني، وكنتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم. هنا كنا مشينا عند مول اللي كيبيعوا هادشي، هاد اللوازم ديال الخطوبة وديال الحنة وديك الشيء. اختارينا هادوك اللي كيديروا فيهم الحنة، اختارينا اللي كيديروا فيهم les dragées، اختارينا هاد اللون هذا اللي فيه الذهبي والخضر، وخدينا دوك القويلبات ديال السكر هكا اللي كيعطيوهم هكا في التالي كادويات. صراحة هكا اللهم تصوبي الحاجة على يديك احسن، كطيح لك زعما شوية اقتصادية على انك تدفعيهم هكا عند مالي اللي كيصوبوا هادشي هذا ديال الخطوبة ولا ديال الحنة. صافي هنايا خدينا الحنة نقيناها، جبنا هادو حتى هما، خدينا هاد الشكيلات هادو، المهم كاين بزاف ديال الاشكال. صافي حنايا بغينا هادو simple كيجيو زوينين وفي نفس الوقت كيجيو راقيين. من الاحسن انا الصراحة كيعجبني نصوب هادشي هذا على يدي احسن من ندفعو هكا يتصوب هكا على برا. صافي هنا كيف ما كتشوفوا معايا كنعمرو هنا الحنة في هادو ديال الحنة كيف ما كتشوفوا معايا. المهم كتعمروهم مزيان هكا وكتحطوهم هكا كتستفوهم. انا من بعد راه خدينا الطيافر وحدين اخرين، راه غير ما تصورتش معاكم، ما كناش دينا التليفون صافي ما صورتش معكم هكا les détails. وخدينا هاد les dragées هادو، درنا 4 ديال الحبات في هاد les tôles هادو ولا ما عرفت شنو كيسميوهم، المهم بحال هكا. وخدينا هاد الوريدات هادو حتى هما، والا كان عندكم pistolet واخا ما كانش عندكم ديروا غير الطريقة ديال اللي درت انا، كناخذ غير داك الشمع كنلصقهم صافي وكنستفو هكا في الطيافر صغيورين. وهنايا الغد اللي مشينا هكا باش نختار اللبسه اللي غادي تلبس. في الاول قيست واحد القفطان ولكن ما اقتنعتش به، ومن بعد صافي اختارت واحد اللبسه في الاخير، وان شاء الله دابا نوريها لكم. هذا هو القفطان اللي اختارت في الاول، اللي قيست في الاول ولكن هي ما عجبهاش. المهم صافي في الاخير خدات واحد اللبسه حتى هي جاتها فنه، جاتها زوينة تبارك الله. وهنايا هادو التاج، المضمات و les accessoires كلهم. هنا في التالي مشينا قدينا الضفيرات هكا انا وبنات اختي. المهم هانتوما شوفوا معايا. المهم انا خديت لكم غير لقطات وصافي، يعني ما بغيتش هكا نطول لكم الفيديو، بغيت نشارك معاكم وصافي. هنايا الغد ليه صافي بدينا النهار ديالنا. هنايا صافي بغيت نشارك معكم الطريقة ديال الطياب، ولكن صراحة ما كفانيش الوقت نهائيا. صافي درنا الدجاج واللحم وال dessert والمناضه راكم عارفين. وهنايا كيف ما كتشوفوا معايا قدينا التمر، عمرناه، درنا التمر المجهول مع القرقاع، ودرتنا هنايا هادو هانتوما شوفوا معايا هاد الطيافر هادو الصغارين، وقديت هاد les sachets هادو اللي كيدار فيهم les cadeaux في التالي، ودوك القريعات الصغار درنا فيهم المزهر، وقدينا دوك les papillons هكا في الخضر، داكشي كله قديناه في الدار. وشرينا دوك القويلبات ديال السكر دوك الصغيورين، و les bracelets ديال اليدين، و les dragées كيف ما كتشوفوا معايا قديناهم. وقدينا حتى الكليسه حتى هي ضروري منها في الذهبي والبيج. هذه هي اللبسه اللي اختارت في الاخر، صراحة جاتها زوينة، حتى تعطيونا الراي ديالكم مع ال voile والتاج حتى هو و les accessoires. وصافي كوموندينا على la tarte حتى هي درنا هكا فيها les motifs بالخضر والذهبي، ودرنا فيها مبروك حنة 7 شهور. صراحة درناها simple وغير هكا، يعني اصلا ما كانوش الناس بزاف، يعني غير راكم عارفين غير الناس القراب وصافي. بغيت صراحة نخلي لكم الموسيقى ولكن راكم عارفين اليوتيوب كيمنع الموسيقى. وهذه هي الحنة اللي درنا، وفرقنا الحليب والتمر كيف ما كتشوفوا معايا، ودرنا حتى الكاطو اتاي. المهم الصراحة غير ما صورتش حيت راكم عارفين سيروا اجي سيروا اجي، راكم عارفين ما كيكفيش كاع التصوير. صافي كيف ما كتشوفوا معايا. وهنايا صافي بدينا بدات غادي تقطع الحلوة هكا في التالي ديال العشية. والله الصراحة بغيت نخلي لكم الصوت ولكن راكم عارفين ماشي مشكل. المهم انا بغيت نشارك معكم هكا لقطات خفاف هكا من العشية اللي دوزنا. وبدينا، المهم بدينا هكا مع الغداء وسالينا هكاك مع ديك 9 هكاك وصافي. خدينا هاد الفيديو هذا، الصراحة جا زوين. وهذه هي الحنينه اللي دارت، الصراحة جاتها زوينة وخرجت لها كتحمق. راه غير ما صورت لكمش كيفاش خرجات. صافي هانتوما. وهذه ديال الرجيلات حتى هي. المهم هنا ضروري حتى حنا خدينا شوية درنا شوية ديال الفال، ضروري درنا الحنة معاها. وكنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وتهلاو فراسكم. الى الفيديو القادم ان شاء الله.